سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رحلتنا النهاردة رحلة صحراوية، هنرسم مع بعض الصحراء، طريق وجبال. والصحراء لها سحر خاص وأجواءها الخاصة. هنشوف مع بعض ازاي بنحط الألوان دي، وازاي بنجسد هذه الأجواء. حددنا مساحات والخريطة اللي هنمشي عليها، وبعد كده نبدأ نملى هذه المساحات. بدأنا بالسماء الأبعد، حطينا لون الظل في أعلى السماء، ونبدأ نضع الألوان الفاتحة من تحت وندمج اللونين في بعض. هيطلع تدريج لوني جميل زي ما هنشوف مع بعض. ولاحظنا مع بعض طبعا إن أنا حطيت اللون اللي هو فيه البرتقالية على اليمين، لأن الإضاءة من على اليمين. وراقب ضربات الفرشة وإزاي بندمج الألوان دي مع بعضها. ونلاحظ حاجة مهمة، إن كل لون اتحط في مكانه بيحافظ على نفسه، يفضل مهما أدمج الألوان على بعض زي ما أنت شايف. خلاص اللون اللي خد مكانه انتهت، ولكن الدمج ده بيسيح الألوان في بعضها مع حفاظ كل لون على مكانه اللي اتحط فيه الأول. خلصنا السماء بهذا الدمج الذي رأيناه. الآن بنضع الجبال في مكانها، مساحة بنملاها باللون العسلي اللي احنا شايفينه ده. طبعا المنظر كله بالبنيات، لون الصحراء ده لون مبدئي لمساحة الجبل ده. طبعا هنا جبال بعيدة شوية خدت لون أضعف. هنا جزئية باينة أيضا من جبل بعيد أيضا، ننتهي منه علشان العناصر الأقرب. طبعا الجبل ده في أماكن في الظل بنضع الأماكن المظللة بلون يعني بني شوية. محافظين على الأطراف اللي هناك دي لأنها يعني معرضة للضوء، الأطراف العالية في الجبل. وهنا قطعة من جبل صغير كده في النص، ونبدأ نقوي اللون شوية، يعني نخليه واضح شوية، ونعمل القطع الصخور القريبة دي. ألوان مبدئية زي ما احنا شايفين، والملامح هنعملها مع بعض الآخر. طبعا قطع الجبال، قطع الصخور دي على بعضها محتاجين نجسمها. بنجسمها اهوت بلون غامق شوية. بنحدد خريطة الصخور دي، كل صخرة لوحدها. اعتبر ان كل صخرة من دول دولة لوحدها، زي ما قلنا في درس الضوء والظل، دولة لوحدها لها ظلها الخاص وضوءها. فاحنا بنحدد الدول دي او بنحدد الصخور دي علشان مفيش يعني صخرة تطغى على صخرة،
ويحصل خلاف، ومش هيحتار غيرك انت كفنان. انما لما بنحدد كل قطعة لوحدها بتاخد ضوء وظل لوحدها. كل صخرة من دولت صغيرة كانت أو كبيرة لها ضوءها الخاص وظلها الخاص، زي ما هنشوف مع بعض وهنحكي في الكلام ده أثناء رحلتنا إن شاء الله. حتى الصخرة الصغيرة دي كل قطعة لوحدها. ونبدأ نرسم في الأرضية، أرضية الصحراء. وهنتكلم في الضوء والظل بشكل جميل ولكن في الوقت المناسب. بندي لون مبدئي أيضا، ونترك الملامح في الآخر نشتغل فيها واحدة واحدة. المساحات الواسعة اللي هي في الصحراء حوالينا، حوالين الطريق. طبعا الإضاءة من اليمين زي ما قلنا، والطريق زود الزرقة شوية. أيوة. وبناخد الظل الطريق من يمينك كده، لأن الناحية الشمال دي فيها ضوء. طبعا الطريق من هناك كده هيكون مضيء أكتر، هنضيئه واحدة واحدة هكذا. ومن هنا نضيئه أكتر. وهنشوف مع بعض الصخور اللي على يميننا دي ازاي بنعمل ظلها، وأيضا الظل على الطريق. زي ما قلنا قبل كده الظل يعني الزرقة، يعني الرصاصية. فهنحط هنا الظل اهو. لاحظ معايا وشوف الظل ده الآخر بعد ما نخلصه هيكون شكله ايه. المنطقة دي مظللة، الصخور دي عاملة ظل على هذه المنطقة. وظل يعني اللون الأزرق، يعني اللون الرصاصي. والضوء يعني اللون اللي فيه الحرارة. حتى الطريق بنزود ظله من الناحية دي برضه اهو. ولكن الظل في المنطقة دي فقط، كما قلنا ظل الصخور. وحتى الجبلية البعيدة دي اديناها لسعة الظل بتاعتها لو تلاحظ. وهنا إضاءة أكتر، مفيش شيء عامل ظل هنا، فالإضاءة أكتر في المنطقة دي. بوضع الضوء والظل بهذه الطريقة بتبدو الملامح وبتظهر. طبعا بنزود الفواصل، الأعماق بنزودها ظل شوية. شوف من تحت، وجسر الظل بين الأرض والصخور، وجسر الظل بين الصخور وبعضها. كلامنا بيتكرر في كل منظر، لأن المنهج واحد والفلسفة واحدة. حطينا ظل تحت واليم الشمال، والضوء هيكون من فوق واليم اليمين. وبعد ما حطينا جسور الظل بنبدأ نوزع منها، والتوزيع دايما بيكون على اللي تحت، والتوزيع بيكون على البعيد.
بالنسبة للظل حطينا جسور ظل. طبعا في صخور بعيدة وصخور قريبة، صخور تحت وصخور فوق. الظل بيكون على الصخرة اللي تحت والصخرة الأبعد. أما الأقرب يعني بيكون نصيبها من الظل أقل. هكذا. وحتى الجبل البعيد ده بندي في أصله كده جسر ظل. طبعا بعد ما ملينا الألوان المساحات، بدأت رحلة الملامح اللي احنا فيها الآن. كل صخرة من دول هتاخد ملامحها الخاصة زي ما احنا شايفين، بنحط الظلال، وكل صخرة بتاخد حجها في الملامح بالضوء والظل. شفت الإضاءة؟ بنزود الإضاءة في المجسم بتاع الصخرة اللي معانا دي، ومحافظين على مجسمها المظلل باللون البني علشان تديك التجسيدة والتجسيمة لكل صخرة. المساحة دي، التضليعة دي بالفاتح اهو. كل المسطحات المواجهة للضوء بتاخد اللون المضيء اللي احنا شايفينه ده. وبعد ما بندي نبدأ نوزع تاني، يعني والفرشة غنية كده باللون، بنوزع كل الأسطح أو كل المسطحات المواجهة للضوء. الفرشة جل فيها اللون شوية، خلاص اختلط بالبني، نبدأ نوزع وندي يعني تضليعات كل صخرة باللون المناسب، محافظين على الظل على الشمال ومن تحت، والضوء على اليمين ومن فوق. لاحظ الكلام ده. وكل مسطح من المسطحات دي وكل صخرة بنعمل فيها التجاعيد بتاعتها برضو على حدة. لسه هندي ملامح كتيرة خالص في الصخور دي، كل صخرة لوحدها، إذا كان فيها شقوق، إذا كان فيها أعماق، وهكذا. بنزود الظل هنا شوية أهو من أصل كل صخرة، يعني من جسر الظل اللي كان بين الصخرة، خط الظل اللي هو يعني الحد بين الصخرة والأرض، وبناخد ونوزع الظل. طبعا بالفرشة الشعر المروحة أو فرشة منكوشة شوية، يعني منتفشة قديمة، وبنضرب الضربات دي الخربشة دي، لأن طبعا صحراء، كل جبل فيه الكلام اللي احنا بنعمله ده، وكل صخرة، فبندي الخربشة دي بفرشة منتفشة أو شعر مفرود زي ما احنا شايفين كده، عشان يديك المصداقية واللي احنا بنشوفه في الواقع. وبعد ما اديناه بلون خفيف كده بنوزعه برضه بسرعة كده. هنبدأ ندي أطراف الجبل البعيد ده، الأطراف العليا اللي أصابها الضوء، نضيئها أكتر. وكل المسطحات المواجهة للضوء بالنسبة للجبل البعيد دي ده أيضا هنزود الضوء فيها، ومحافظين على الأماكن المظللة اللي هي بعيدة عن الضوء. الضوء طايل الأطراف، أطراف الجبل، وأيضا المساحة دي.
هكذا. وحتى الجبل القريب الصغير ده هياخد برضو أضواءه بالنسبة للمسطحات المواجهة للضوء اللي هو أصلا جاي من على شمالك، من على يمينك. أي مسطح يعمل الضوء بنديله الإضاءة بتاعته. حتى الجبال البعيدة نضيء أكتر وأكتر. دايما انزل بأضواءك شيئا فشيئا، ما تنزلش بالأضواء مرة واحدة، ولكن يعني فتح واحدة واحدة لحد ما يعطيك اللون المناسب. وكذلك في الظل. وكالعادة بعد ما بنحط الأضواء بالفرشة وهي غنية باللون، جفت الفرشة أهلا وسهلا، ما جفتش بنشفها بإيدي، وبرجع أوزع الأضواء اللي أنا حطيتها دي وأطلع منها ألسنة والخربشات بتاعتها والتوزيعة بسن الفرشة كده واحدة واحدة، ولكن بعد ما بنشفها عشان يعني الألوان ما تختلطش مني. مزود الإضاءة في الأماكن اللي هي في المسطحات حتى اللي على الأرض. وهنا الحرارة بنزودها شوية في الأماكن القريبة من الضوء. وبعض الملامح والتضاريس اللي على الأرض نفسها، أرض صحراء، صخور صغيرة وكبيرة، مرتفعات. وتبدو هذه المرتفعات إن شاء الله الآن عندما نضع بعض الأضواء، وحتى الطوب الصغير اللي هنا وهناك. حتى الأماكن المضيئة بنحط فيها بعض الخربشات، بعد بعض الخربشات شوف الشقوق، كل قطعة على حدة أيضا، وتقسمها زي ما أنت عايز. الأماكن المنفصلة، ولو عايز تفصل أماكن تانية بتفصلها هكذا. ودايما الظل القوي ده بيكون في الأعماق. طبعا أنا بدي ظل مبدئيا، هوزعه تاني زي ما بدي الفاتح وارجع اوزعه. نفس الكلام بالنسبة للظل، بنضع الظل في الأماكن العميقة. بوزع تاني الظل اهو بفرشة تانية ناشفة، وابدأ اخد من الجسور اللي انا حطيتها وبوزع، علشان هضع تاني ضوء. يعني انا هحط ضوء تاني. حتى الشقوق اللي انا عملتها دي هرجع احط على حروف كل قطعة فصلتها على الحرف من فوق كده، هدي لسعات ضوئية هتبدو جميلة وتظهر التجسيم أكتر إن شاء الله حالا. بندمج الألوان اللي احنا حطيناها سواء ضوء أو ظل، ومحافظين على الظل على شمالك والضوء على اليمين.
بعض الأضواء على الصخور اللي احنا وضعناها، وده مرتفع شوية اهو، برضو بالضوء ظاهر معانا. شاهد معايا المنظر بشكل عام الآن بعد وضع الضوء والظل، تجد وكأنها إضاءة بالفعل، ظهرت هذه الإضاءة بسبب وضع الظلال، وظهرت الظلال بسبب وضع الأضواء. وآدي اللسعات الضوئية اللي اتكلمنا فيها. بنقسم كل صخرة، طبعا الإضاءة عالية كده لسه. أقول لك أنا لسه هرجع عليها تاني، ولكن أنا بستغل الفرشة وهي مليانة، بوزع في كل الأماكن اللي أنا عايز أخليها مضيئة شوية، وأرجع عليها تاني بالفرشة زي ما احنا شايفين. كل صخرة بانت لوحدها ازاي، لأنها واخدة ضوءها لوحدها، كل صخرة واخدة ضوءها لوحدها. وده يعني بسبب إنك جسمت من الأول وعملت خريطة للصخور دي علشان ما تتوهش. ومنظرنا خلاص، دي كانت رحلتنا النهاردة، وخلاص منظرنا في النهايات. وفي الختام كل الشكر والتقدير والمحبة والعرفان والدعوات الطيبة للداعمين لنا والمتفاعلين معنا. شكرا للقلوب الكريمة، جزاكم الله خير الجزاء. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.